اهالي القرية، سلفستر ستالون وجبته مدرب جديد. اثنينهم يلعبون حديد، مو فد شيء. الخطة للواعيب كالاتي: نشأت وعلي حسين الحيمه فوق، هيك اريد اللعب من فوق اللواعيب لان هم طوال وسريعين. يونس وباسم عباس بالوسط. باسم شغل اياها اليسرى، وين اليسرى باسم؟ عندك ابو الهيل بالدفاع، ونور نور احبه، نور احب نور، نور اريده حارس مرمى. تمام، دي اول مرة اسويها بس خاطري. وزعت لكم قارورات داير مداير الملعب، لا تطلع. هاي اللاعب الكوري لاعب سريع، لا تركض وياه مستقيم، دائما خليك هيك. وزعت لكم من هاي، كل بيك كل بنت تعطش يشرب منها. تمام، بيه مي مقطع. اهالي القرية، اذا فاز المنتخب وسمعت طلقه واحدة، لا افحص بيدي فحص. شنو؟ لا.